سالي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير. اليوم كنتلاقاو في فلوق جديد، فيديو جديد. دونك كما راني وعدتكم بلي غنبقى نحط لكم يوميا. فبالنسبه للفلوق ديالنا ديال اليوم غادي نشارك معكم النهار ديالي. فكما يعني ديما هاد الايام هادو كنفيق كنصور لكم نتوما ديريكتومون. دونك دابا لقيتوني يلاه فقت لبست حوايجاتي حتى نوريكم اللبسه اللي لبست. وبالنسبه للميك اب ما درت والو، راه غير كيبان لكم ماكياج بحال راني دايره غوج عليف والهايلايتر. صافي غير غوج عليف حيت اليوم حرشقات لي على الاحمر واصلا صباحه شويه يعني ما هياش. وانا نقول غادي نطلع المورال بهاد الغوج عليف غادو. بصراحه سي فغي يعني ديما ملي تكونوا ما لاصقاش ليكم وتكونوا معصبات وكاعيات ديروا هكا غوج عليف غوج وشوفوا شحال غادي توليو يعجبكم راسكم ويطلع لكم المورال. دونك صافي اليوم غادي نشارك معكم النهار ديالي شنو غادي ندير فيه. دابا كما قلت لكم يلاه فطرنا، جمعنا الدار، هما جالسين تما كيجمعوا هكا في المعينات ديال الفطور وداكشي. وانا يعني لقيتوني باقي ما عرفتش واش نهبط للبيسين ولا ما عرف اشنو. المهم غادي ندوزو معايا النهار كما كان، غنشارك معكم شنو غادي ندير فيه. صافي هادشي اللي كاين. دونك الا عجبكم الفيديو ديالنا ديال اليوم ما تنساوش تخليو لي لايك ديالكم، تشتركوا في القناه الا كنتو باقي ما اشتركتوش. وصافي بعدا نوريكم اللبسه هي الاولى. لبست هاد اللعيبه هادي بحال هكا فيها هاد لي مونجبات السكيل هذا. وصافي غادي نلبس النظاره ديالي وغادي نهز النظارات، باقي ما عرفتش الا النظارات غادي ندير. وصافي هذه هي اللبسه ديال اليوم. البنات اللي غيسولوني على اين غوج على ليفغ دايره هذا ديال بيس ليكيد ليبستيك. هذا البنات خاطر بزاف وهو النيت اللي انا دايره دابا. عرفتوا واعر بزاف. شوفوا كيفاش كيجي وكيبقى هكا نهار كامل. اللي غير هو انكم خاصكم يعني ما تخليوش فمكم سارد. الا خليتو سارد كيتقشر. دونك من الاحسن انكم تحاولوا تخليوه يعني هكا ناشف باش يبقى يبان مات. صافي دابا غادي نمشي نقاد الغدا. ما عرفتش شنو غادي ندير. اليوم قلت لهم انا غادي نقاد لكم الغدا حيت راكم عارفين ملي جاو هما ثاني كيقادوا داكشي ما ارتاحوش. دونك غادي نمشي نقاد لهم غير كشي غادي يكون خفيف ديال الريجيم. بغيت نشارك معكم هاد الكيكه هادي قادتها ماما. دونك شوفوا كيفاش جات اختي. قولوا لي دابا هي نورمالمون قداتها ودرتها في الفران. ايوا دابا هما اصلا هما اللي غالطين. هنايا لتحت وهنا الفوق. هي تبقات لتحت هو الاول، هما لتحت عندهم هو الفوق. وهي طيب الكيكه وخرجت محمره. ديك الساعه ما تعطلاتش لينا. شيشه من الداخل ها نتوما باقا العجينه فيها كتجي جاريه. واعره يا اختي زوينه هاد الكيكه ماما. نغسل الخضيره هي الاولى. ديجا كنديرها هنايا عاد كنبدا هكا نشد البيتزا مزيان. فوالا لقيت كيفاش ندير نحط لكم التليفون حيت جبت معايا هادي اللي كنحط فيها ديما التليفون بحال هكا. ولكن ما جبتش اللعيبه اللي كنحطوا فيها التليفون. جبت غير العصا باش تعرفوني حادقه بزاف. هنايا كيقادو في بودنجال كيشوفوا فيه. هذا مطلوع مطلع. نوريكم شوفوا شحال كيجي حليلوين. سخونه صاحبتي يا محمره. الخبيز ديال ماما كيفاش جا. هذا الخبيطات هذا خبيز صافي درتي غير هاد 6 والخبيطات جاو زوينين هادو كيعجبوني انا في الفطور. حطيهم باش يبقاو سخان. اوبالا صافي. هنايا درت الخضره ها هي كتسلق كيزو وبطيطه وقريعه واللوبيا. وهذا زعلوك. فوالا الصوص هو اللي غادي نقاد انا. وهما هنايا قادو الباربا والليمون اللي غيطحنوهم في العصير. وصافي هنايا كاين شويه ديال اللبن حتى هو غنديرو. دونك صافي الغديوه تقريبا راه موجوده. بما تجيب الخضيره طيب واحد شويه وتقاد. ديك الساعه نقادو الصوصيس والدجاج. وصافي لقيتوني جالسه دابا كنتفرج في واحد المسلسل كاين في دراما مصري بلاش نقول لكم. ها هو سميتو حوادث شانزاليزيا. وجالسه كنتفرج فيه كيعجبوني انا هاد الافلام هادو المصريين زوينين خصوصا يعني كتكون القصه ديالهم دراما. لقيتوني دابا يلاه لبست المايو ديالي وكنتسنى في البنت حتى شي تهبط عندي باش نمشيو انا وياها نعومو في لابيسين. المهم كتولي دابا يلا هابطه لابيسين اللي ما هبطتش نهار كامل كما شفتوا. كنت دوزت دابا الصباح غير في الدار حيت فريمون عييت الناس بزاف كيطلع في الراس ثاني نفس الروتين. المهم دابا غادي نهبط نمشي نجلس هكا شويه في لابيسين
وصافي غادي نمشي عند واحد البنت صاحبتي تعرفت عليها هنايا. هاد الصحبه تعنكشني تتمرضني. الفيو اليوم بعدا صباح زوين، الدنيا مشمشه. شوفوا والله انا ملي كنشوف الشمس وكنشوف السما زرقاء، كنشوف السما زرقاء كنعرف بلي النهار زوين، كنعرف بلي النهار واعر. مهم صافي بعدا شوفوا الشميشه. واو واو واو. كنعوم شي بلاصه اللي تكون ديجا فيها الظليله باش ما تقيسنيش الشمس. بعدا ما بقى لنا والو، بقات لنا دابا شي 3 ايام هكاك نرجعوا بحالاتنا وصافي. هادشي اللي كاين كبيدات. لقيت وانا دابا عاد جيت للدار حيت الغوجه لافغ حيت منحنا البنات بصراحه مع العمان وداكشي ولا كيتقشوا ليا وانا نقول نحيدو بلاش. صافي دابا غادي نمشي نقاد الرفده نتعاونوا عليه. فوالا الخضيره ها هي. الله تليفوني ضبب بلاش. ها هي الخضيره صافت. تلاقيت مع بنيات اخرين حتى هما. ها هو العصير حتى هو هنايا دايرين لاشو ديال العشاء. ماما كتناقل مع عمرها. اش بغيتي؟ المهم دونك صافي الغدا واش تبقى غير الصوصيص غادي نسوطوه هكا واحد شويه وصافي. ها هو الغديوه ديالنا موجوده. غنخليوه غير بحال هكا. غادي يجي بحال مشوي في المقله، مشوي او ميم طون كيجي محمر. فوالا هادو راه سير كلشي عندنا سير ما كناكلوش الزيت وداك الشيء دايرين الريجيم. داك الطون اللي باش تحمرو شويه دابا كامل. هو الصوصيص طاب كيجي هكا سيك، حسن ما يجي هكا كاع مزيت وفيه دوك الزيوتات وداك الشيء. ونحطوه في الطبيله. غنوريكم الطبيله ديالنا ناسي حيدي هذاك. فوالا ها هي الغديوه ديالنا. الصوصيس اللي شاركت معكم. هنايا درنا هاد السلطه هادي مطيشه وفلفله والخيار. هنايا درنا الخضيره مفوره وزالوك. وهنايا عندي العصير د الباربه مع الليمون. وهنا ستيكات اللي تا هما وريتكم. دونك فوالا وهذه هي الغديوه ديالنا اليوم. المهم كتولي دابا يلاه تغدينا وسالينا. دونك دابا غادي كنت ما ساليناش. دونك دابا غادي نمشيو نهبطوا البيسين نجلسوا هكا واحد شويه وصافي. قبل ما نهبط غادي نحط التليفون في الشارج ونتشارجا ليا باش ملي نهبط نلقاه عليه شويه مشارجي. كنتلاقاو في الدار. دونك رجعت من البيسين وخرجت الدوش ديالي، لبست القبيبيه ديالي حيت كاين البرد نيت عرفتو كاين واحد البرد بزاف ما يمكنش. وصافي الحقيقه جاني الجوع قبل ما غنهبط باش نجلس هكا واحد شويه كنلعبوا كارطه وداكشي كنبقاو مقصرين في الليل. غادي ناكل شي حاجه بعدا غادي نهز هنا كاينه كوكا غادي نشربها مع الكيكه. واحد الكيكه يا اختي ما نعاود لكم راه هي اللي وريتكم قبيله. لبست كان خضر ودوك الجناب قطعت منهم هادو بصراحه. شوفوا هانتوما راه شيشه. صافي غادي نهز هاد الطريف هذا غير باش ندوز به مع المناضه. هادشي بحالها كبوها. واش ناكل هاد الكيكه؟ منقدرش. درتي بحال معجنه ولا صاحبتي خضره؟ هي خضره ديك ولد خضره قلنا لي واش نزيد باقيش ولا خضره هزينا حلوه. ولكن دابا على الكيكه طيبه طيابها هي 5 دقائق طابت وخرجت. ودوك هذيك البنت ما طيبه شحال ديك يلاه خلي بها بيدك باش ندق. ما كانش غتكون بحال هكا ملي كانت طيب ما غاديش تجي هكا مدقصه. دابا غير فهميني واش مدقصه بركي لي بيدك شوف مدقصه. شوف كتخرج زوينه ولكن الفران ماشي الكيكه. الفران ما كتفاش بعدا ودي في الفران كيشعل الفوق والتحت ما كيشعلش. يا ويلي ويلي بزاف تخليها الصوت زين. انا صافي
ماما ديما ما كتكون كتهضر معايا في فيديو كتقول ما تخليش صوتك عادي. انا براسي ملي كنكون كندير المونتاج كنسمع صوتي كنقول ويلي واش هادي انا تكير صوتي ونبي يلاه كنقول صباح الخير عليكم. راه هي ما ديرش على صوتي درت الاجهاز عطيتي قميك نالي تزويت. انا لقد ساخرج الى براتي الى براتي بجانب المسبحي الاخير مو هذا. هاد مخاقات هنايا شويه كنلعبوا كارطه وداكشي. من تعداو ديك الساعه نتلاقى بكم حيت دابا ما عندي ما نصور دونك كنبقى جالسه كنلعبوا كارطه وكنلعبوا هكا داكشي حكيم وكذا كذا. كبيدات كتولي دابا كندير شويه ديال لا مارش فوالا في هاد هنايا. راه كما كنت شاركت معكم يعني كاينه بزاف فين الواحد يتمشى ايتو بالنسبه للناس اللي كيبغيو يديروا لا مارش. راه هي الخرجه راه هو داكشي اللي خليت من مورايا. دوك غنمشي حتى للاخر وعاد غادي ندور غنضرب نفس المسافه وعاد غنهبط ثاني نفس المسافه. لقيت دابا دخلت للدار من بعد ما درت شويه ديال لا مارش تحركت واحد شويه بصراحه عرقيت حيت كنت لابسه القبيه ديالي ومي عرقيت صافي. المهم ما قدرتش نبقى هكاك جيت للدار خديت الدوش ديالي غسلت وجهي وصافي. دابا بقيت وليت نشرب في القهوه ديالي وغنجلس هكا واحد شويه بما يبرد الحال نيت وتعمر الدنيا. وديك الساعه غنتسنى تجي عندي صاحبتي باش نخرجوا انا وياها. شوفوا بغيت نوريكم هاد الحساسيه ناضت ليا هنا في هاد البلاصه هادي فوالا وعاد ناضت لي في هاد البارتيات هادو ما عرفتش نهائيا مناش. المهم ناضت ليا هنايا في هاد البلاصه في هذا في رجليا ما عرفتش مناش البنات. الا كان عندكم شي حل قولوها ليا. وديجا انا كندهن دابا هاد لا كريم هادي اللي كنت شاركت معكم ديك النهار على ود ما ديوش على الجوينه اللي كاينه هنا. هذه هي اللي كنستعمل دابا ها هي راه خوات. وديك النهار يلا كنت شريتها باش تعرفوني يعني يوميا كنستعملها ديال الحبوب. وكما كنت شرحت قلت لكم باللي هي ديال اللي يقدروا يدهنوها من 3 الفوق ديال لابولي كتكون سيش كتيدغاتي مزيان. اي ما بقيتش كنستعمل هادو د فيكتوريا سكريت والبارفان. بالنسبه للبنات اللي كانوا قالوا لي انا دا لا ما تستعمليش الرواح وداكشي ما بقيتش كنستعملهم كندير غير هادي. وفوالا راكم شفتوا المشكل اللي عندي قداشنا هو فوالا. هو شوف حساسيه ناضت ليا درعات ليا في داكشي كامله. عندكم شي حل قولوا لي البنات بليز عتقوا اختكم راني دابا انا اللي صافي كنتسنى دابا صاحبتي باش تجي هازه معايا الكبابيط ديالي حيت كاين الموت ديال البرد في برا. وصافي غادي نخرجوا هكا شويه نتمشاو ونجلسوا هكا شويه نلعبوا كارطه وداك الشيء. حنا جينا لهاد البيسين لقينا بعدا فيه شويه د الحيحه. هاد البيسين هذا زوين يلا غنطيحوا عليه حتى هو. انا كنت كنشوف غير 4 هذا هو الخامس. شو كي داير الشاب الناس. دونك صافي حنا يلا دابا باينه واحد الاواني ماشي بيسين فيه الموسيقى. سمعنا الموسيقى كيسحب لينا لا بيسين اللي فيه الموسيقى. مي جينا لقينا باللي الله شوفي هنايا واعر. اجي تشوف تباني شوف كي كيبان الضوء كنبانو مضويين ماشي بحال قليله. وملي جينا كنشوف لقينا بلي طوموبيل اللي مخدمه الموسيقى ماشي البيسين اللي مخدم الموسيقى. لقيتوني دابا دخلت للدار غسلت وجهي بدلت حويجاتي لبست البيجامه ديالي وصافي وقلت علاش لا ما نتعاودش معكم ما نهضرش معكم حيت توحشت نهضر معكم ونجاوبكم على لي ميساج ديالكم. دونك فوالا اليوم هذا هو النهار ديالي هكا داز. هادو من الايام يعني ديال لي فاكونس فكيكون نفس الروتين غير حنايا بعد الماتش كنبدلوه. دونك صافي هذا هو النهار ديالي هكا كيفاش داز. دابا كما قلت لكم جيت للدار بدلت حويجاتي دخلت هكا شويه هضرت في التليفون. المهم بقيت شاده وعاد باش نهضر معكم حتى نتوما واحد شويه. ومنها نيت التليفون كيصوني بلاتي نجاوب ونرجع لكم. المهم فين خليناها. دونك صافي كما قلت لكم هادشي هو. دابا غادي نهضر لكم هكا واحد شويه بالنسبه للبنات اللي كيقولوا لي ندى واش عادي عندك تباني بلا مكياج. ندى واش عادي عندك تخرجي بلا مكياج. الله يا اختي الله عفاكم انا راه يعني
عشراني ولا الناس اللي كيقراو معايا ولا الناس اللي كيعرفوني ولا العائله وداكشي غيعرفوني بلي انا راه ما كنتسوقش في الماكياج نهائيا، غير هي كتبقى يعني واحد الداخله من العنايه ديال واحد في راسو. يعني البنت اللي كتهلا في راسها كتهلا حتى في وجهها، كتكون ديما مقاده وجهها، ديما مقاده حياتها، ديما بوغوسه، ديما واعره، ديما قرطاسه كما كنقولوا. اما البنت اللي ما كتكونش مهليه في راسها راه دون تسوق، تخرج هي حتى بوجهها كيتقشر، راه ما سوقهاش نهائيا. دونك هنا فين كاين الاختلاف. فبالنسبه لي انا سي كنتهلا في راسي، حاجه وحده اللي كندير ديما هو كنت راسي حجباني. فبالنسبه للناس انا نقول لكم اش وقع ليا، حجباني كنتراسيهم ديما، وليت كنتراسيهم يوميا، كنفيق كنتراسي حجباني، كنخرج كنتراسي. هادو هما اللي كنقاد بوحدهم. غادي نقول لكم علاش. فبالنسبه لي انا حجباني يعني عادي، والناس اللي كيعرفوني غيشوفوا بلي حجباني ما كانت فما والو، وهما مقادين يعني هكا من عند الله. غير هي حاجه وحده، ملي وليت كنتراسيهم وملي ما بقيتش كنتراسيهم كنحس براسي بحال قرعه، يعني كيجيب لي الله بحال شي حاجه ناقصاني، حيت ولفت انني ديما حجباني يكونوا متراسيين. فهذا هو الفرق. هادشي اللي كاين في البدايه ديالي، وهنا غادي نخليكم غنمشي نعس. شوفوا دابا راه 11 هكاك، باقا ليه هكا الناس عامرين كلشي خارج، ولكن انا ما تنقدرش على الخروج حيت نهار كامل وانا خارجه. وعاد الليل ثاني كنخرج بعض المرات كنلعب كارطه، كنبقاو جالسين هكا مجمعين وداك الشيء. ولكن اليوم صافي دخلت بكري، الدار كلشي باقي خارج، انا بوحدي اللي دخلت اليوم بكري. وصافي حبيبات ديالي، هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. نتمنى يكون عجبكم، وإلا عجبكم ما تنساوش ديروا لي اللايك ديالكم، تشتركوا في القناه، ونتلاقاو في فيديو جديد. وها هي العصابه جات، يلاه قلت لكم دابا بلي انا اللي داخله، هما مجموع ليا خوتي بجوج. نتلاقاو في فيديو جديد. بيزويات ليكم كاملين.